السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 2 الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال بروف سعيد لطفي الخاص بكلية الاقتصاد عين الشوق طريق جديدة بمدينة الدار البيضاء. دونك بالنسبة لهاد ليكزامان هذا اللي هو سو فورم دو براتيك، اكزامان براتيك اللي فيه لي زيكزارسيس. دونك نبداو أول حاجة بالبارتي ديال لي زامورتيسمون، حيت السؤال اللي كاين مطروح هو بروسيدي لونجسترمون دي زيكريتير دانفونتير او 31/12/2000. دونك عام 2017 غنبداو اول حاجه بلي زامورتيسمون الاولين في هاد لي بوزود ديال اليوم ان شاء الله. دونك بالنسبه لي زامورتيسمون عندنا هاد لا بالونس افون انفونتير، وكما قلت لكم ديما في البالونس افون انفونتير راه هاد لي زامورتيسمون هادو راه كونسيرن لو 31/12/2016 العام اللي قبل. عطاونا هكا وعطانا واحد الطابلو ديال لي زانفورماسيون كومبليمونتير كتلاحظوا. عطانا لا دات ديال لاكيزيسيون، عطانا لا فالور، وعطانا لوطو لا موداليتي، وعطانا لا ديغي دو في، و سي عطاونا لوبسيرفاسيون. يعني تو لي زانفورماسيون عندنا، يعني تو سامبلومون شنو غنديرو لي زيكريتير كونطابل تري سامبل. دونك اول حاجه غنبداو بها نبداو بالباتيمون. دونك نحسبوا لا دوطاسيون ديال 2017. دونك لا ديغي دو في هي 20 عام، هو تشرى في 2014، يعني غادي يكون ديال العام كله. يعني غنشدو لا فالور دوريجين ديالها 450,000 درهم، غنضربوها ديريكتومون في لوطو. لوطو عندنا 20 عام، يعني 120. نحسبو الدوطاسيون ديال 2017 راه ديال العام كله. دونك 450,000 درهم غنضربو فيها 100 مقسومة، هادي راه بيان سور راه بورسونتاج، هادي في المية، بس عندكم تنساو البورسونتاج. خرجت 220,500. هي لا دوطاسيون ديال لي باتيمون حسبناها. نشوفو دابا الماتريال دو ترونسبور 1. بالنسبه ل 1 غنحسبو ليه لا دوطاسيون ديال 2017. ما تنساوش بان 1 راه تباع، يعني عندو نحسبو ليه لا دوطاسيون غير ديال 9 موا، ولكن حسبو مزيان شوفو واش اكما توتالمون امورتي ولا لا، حيت هو دخل في شهر 7 2012. دونك يعني دوز 6 شهور في 2012 زائد 12 شهر ديال 2013 زائد 12 شهر ديال 2014 زائد 12 شهر ديال 2015 زائد 12 شهر ديال 2017 زائد 6 شهور في 2018. 6 شهور في 2018 يعني احنا في 2017. دونك قلنا 2012 13 14 15 17، يعني ني با توتالمون امورتي، مازال ما تسالات لامورتيسمون ديالو. يعني غيدوز، يعني دابا هنا نخدمو ليه نحسبو ليه لامورتيسمون ديال 9 موا، ديال 9 ام. يعني غنشدو 120,000 درهم نضربوها لينيا هي 20% 5 سنين، نضربوها في 9 على نحسبو الدوطاسيون ديالو. تخرج لنا 18,000 درهم. نمشيو دابا الماتريال دو ترونسبور 2. دونك نحسبو ليه لا دوطاسيون، غادي يكون دوز عام كامل تا واحد ما تباع ما والو. دوطاسيون ديال 2017 لوطو 180,000 درهم، نضربوها في لوطو لينيير اللي هو 20%، نحسبوها خصنا 36,000. اي ابخي غنديرو لي زيكريتير كونطابل ديال السؤال. قال لك باسي لي زيكريتير au 31/12/2016.
2017 يعني السيسيون مغاديش ندخلوها حيت مطلبهاش ليا، ندخل غير السورتي ديال هذا صافي، السورتي و لا كونطابيليزاسيون ديال لي دوطاسيون دامورتيسمون. دونك لي دوطاسيون نديرو غير لامورتيسمون، دونك يعني كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون. D'ailleurs 12-2017, dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. Au fil crédit, il y a amortissement bâtiment, il y a amortissement matériel, transport. نديرو لي مونطون ديالو بالنسبه لي كود، عندنا 2,8,321. دونك بالنسبه لي باتيمون عندنا 22,500. بالنسبه لي ماتريال دو ترونسبور غنجمعوهم بجوج، يعني غنجمعو 18,000 و 36,000. 54,000 عطاتنا، يعني المجموع ديال هادو 22,500 عطاتنا 76,500. ابخي بقات ليا السورتي. بوغ سورتي غنديرو امورتيسمون ماتريال دو ترونسبور، نديرو 20 des immobilisations corporelles CD. في الكليك ديال نكتبو ماتريال دو ترونسبور. بالنسبه لهاد الماتريال دو ترونسبور كيدخل بلا بالو اوريجين ديال هذيك الماتريال الواحد اللي تباع اللي هو 120,000 درهم. بالنسبه لهنا كنديرو لو كومين دامورتيسمون من نهار اللي تشرح حتى نهار اللي تباع، من نهار اللي تشرح حتى نهار اللي تباع راه حسبت هنا راه دوز غير 6 شهور، هنا غيدوز غير 9 شهور، يعني 6 زائد 12 زائد 12 زائد 12 36 زائد 46 زائد 9 هي دوز دونك 9 دونك 12 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 6 زائد 9 دوز 51 شهر من لا دات داكيزيسيون ديالو حتى لا دات سيسيون 51 شهر. دونك نحسبوها، يعني لامورتيسمون غتساوي ليا 120,000 فوا لو طو 20% فوا 51 هنا 12. مية وجوج ألف. دونك الفي ان هو الفرق، 120 ناقص 102 ألف يعني 18 ألف. دونك هادو بوغ لي زامورتيسمون. دونك دابا نمشيو لا بارتي 2 ديال لي بروفيزيون. المهم في هاد ليبيزود هذا نخدم لكم غير لي بروفيزيون ديال لي كريونس ديال لي كليون. دونك ديما بالنسبه لي كريونس كنديرو الطابلو ديال لي كريونس، نديرو الطابلو donc client
كريونس اور تاكس، حيت ديما كنحتاجو اور تاكس. بروفيزيون ديال 2000 دونك حنايا عندنا بروفيزيون ديال 2016. بروفيزيون عفوا سولد في 2017. بروفيزيون 2017. لاجستومون حيت دابا كان في 2017 نكونطابيليزيو لاجستومون دوطاسيون روبريز والبيرت اور تاكس. هذا البيرت اللي كنديرو الا كان شي كليون انسولفابل. دونك عندنا ربعة ديال لي كليون. دونك عندنا كليون نهضة، كليون صابر، كليون رمزي، كليون حسني. الكريون ديال كل واحد فيهم 11000. انا دابا هادو سوسون دي تي تي سي، يعني نقسمهم على 1.2. كل واحد فيهم نقسم ليه على 1.2. 11340 نقسم على 1.2 عطينا 9450. بالنسبة للصابر 24300 نقسم على 1.2 20250. 12960 نقسم على 1.2 عطينا 10800. 4860 نقسم على 1.2 عطينا 4050. دونك لو بروفيزيون ديال 2016 راه محسوبين. دونك عندنا هنا 4725 6750 1080. بالنسبه لهذا ما عندوش لي سولد. هذا ما خلصناش، يعني بقى هو السولد اور تاكس بيان سور 9450 تاكس. هذا خلصنا 14400. كيفاش كنديروا ليه باش نعرفوا شحال عنده في السولد؟ كنشدو تي تي سي ناقص الريغلومون، حيت الريغلومون كيكون تي تي سي. دونك 24300 ناقص 14400 اخرجنا 9800 نقسمو 9900 نقسمو على 1.2 خرجت لينا 8250. هذا هو السولد. بالنسبة الرمزي نفس الشيء نديرو، ناخدو ليه الكريون ديال 12960 ناقص 5184 خرجت لينا تي تي سي. هذا 7776 نقسمو على 1.2 خرجت لنا 6480. هذا هو السولد ديالو. الثمن هذا بقى هو نيت 4050. دابا البروفيزيون ديال 2017 هذا انسولفابل دونك زيرو. هذا غاملي لا بروفيزيون ا 25% دي السولد، يعني ناخدو السولد نضربو في 25% ديالو. بور صابر 8250 نضربوها 25% غتخرج لنا 2062.5. 2062.5. بور رمزي ريغلومون بور سولد يعني تا هو انسولفابل زيرو. او بور حسني l'entreprise espère récupérer 40% de cette créance، يعني 60% هو 60% هي لا بروفيزيون، حيت هو كنت غيخلصنا 40%. دونك داكشي اللي كمل راه سميتو، داكشي اللي بقى 60% هو بروفيزيون. يعني ناخدو 4050 نضربوها ابخي نحسبو لاجستومون. 0 ناقص 4725 يعني روبريز، تكون سالبة تتسمى روبريز. هذا 6750 2062.5 ناقص 6750 تا هو عنده روبريز ديال 4000 روبريز 4687.5 حتى هذا عنده روبريز 0 ناقص 1080
هذا عنده دوطاسيون حيت اول مره عنده دوطاسيون 2430 يعني عندي دوطاسيون وحده و 3 غوبريز. بالنسبه للبيرت عندها جوج هادو اللي عندهم هادو زيرو. دونك بيرت اور تاكس هو السولد يعني 9450. بالنسبه للتي في نحسبوها 9450 ضربها في فاصلة جوج 1890. هادو معندهمش دي بيرت. حتى هذا عنده بيرت سولد يعني 6480 هو البيرت. والتي في نشدو 6480 نضربوها في 0.2 عطينا 1296 صافي. دونك هذا هو طابلو ديال لي سميتو. دونك غنجيو فوق لا كونطابيليزاسيون. لا كونطابيليزاسيون راه كتكون بوغ 2017. دونك لو 31/12/2017. اول حاجه شنو غنديرو؟ غنديرو الغو كلاسمون ديال حسني حيت اول مره كنلقاو عليه بروفيزيون لقيناها في 2017. يعني كنديرو كليون دو تو حيت هو نوفو كليون دو تو اي ليتيجور خصو ضروري غو كلاسمون كليون. دونك نديرو ليه تي تي سي ديالو. تي تي سي غنجبدو من الطابلو الاول اللي عندنا ها هو 4860 4860 4860 درنا ليه الغو كلاسمون. ابخي نديرو ليه لا دوطاسيون. هاد لا دوطاسيون ديالو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركيلو. دونك l'actif circulant في الكريدي provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. donc 61964 394 جوج. donc après reprise كنديرو فيه provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. وفي الكريدي reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. دونك كنجمعو هاد الثلاثه اللي عندهم الغوبريز. الثلاثه هما نجمعو المونطون ديالهم 4725 زائد 4687.5 زائد 1080 غتخرج لنا 10000. المجموع ديال هادو 10492.5. دونك 10492.5. ابقي بقى لينا لا كونستاتاسيون دي بيرت. لي بيرت راه عندهم نفس لي كريتير هما بجوج يعني ندير لهم كريتير وحده بيرت سير كريونس ايريكوفرابل. اللي بغا يتقسموهم نقسموهم راه ماشي مشكل. اللي بغا يقسم ايطا تي في فاكتوري. وغنديرو هنا كليون دو تو اي ليتيجيو حيت هما كانوا كليون دو تو ليتيجيو بجوج. دونك شنو كندير؟ هاد الكليون بجوج عندهم جوجهم بيرت. غتجمع المجموع هادي الاوغ تاكس ديالهم بجوج. الا بغيت تفرقوهم فرقوهم 15930 والتي في 3186. سمعتم؟ نديرو نفس دونك 15000 هنا 15930 والتي في 3186. بالنسبه للتي تي سي راه المجموع ديالهم دونك دابا سالينا ليكريتور كونطابل ديال سميتو. بقى لينا غير هاد لا بارتي ديال تي في بي حيت اما هادشي ديال ريغولاريزاسيون ما داخلش ليكم في ليكزامان. دونك حتى ليبيزود الثاني ان شاء الله وغنخدم لكم هادشي اللي باقي في هاد ليكزامان هذا. دونك الى اللقاء حتى ليبيزود الثاني ان شاء الله. بسلام عليكم.